سمعوا معنا الاخوان، هاد السيدة غتحكي لنا واحد القصة وقعت لها مع واحد الجليجي جابته باش يصوب لها واحد الحمام وتفاهمت معاه ب 4000 درهم، وفي الاخير قالت لي صافي سير بحالك ما تكملش لي الخدمة، وهو قال لها ظلمتيني ملي قلت لي سير في حالاتك. سمعوا الفيديو الاخوان حتى الاخر باش نشوفوا هاد السيدة واش ظلمت هاد الزليجي بالفعل نيت ولا لا. دابا بغيت رايكم، واش انا ظلمت هاد الزلايجي هذا؟ شوفوا الخدمة اللي دار. انا الدوش ديالي كان مقاد مزيان، بغيت نبدل الديكور والجليج وداكشي. شوفوا الخدمة اللي دار ليا، شوفوا الخط كيفاش جاي، شوفوا الخط انا عاود كيفاش جاي. شوفوا ملي هضرت معاه قال لي ظلمتيني، مع اني ما تشاطرت معاه لا في الثمن لا في سلعه لا في حتى شي حاجة. حتى الزليج ديتو هو اللي شراه. شوفوا هنايا عاود كيفاش خلى ليا. غنوريكم المفاجاة الكبرى. دار لي الزليج فوق الكادر ديال الباب. يلا ملي قلتها له قال لي الباب عندك عوج، مع انه كان عندي الجليج في الاول مسانتري ومقاد وما فيه حتى شي مشكل. شوفوا دا كيفاش دار ليا هادشي. دابا ربي واش انا ظلمته. شوفوا هاد الجهة عاود شنو دار ليا هنايا. يلا ملي قلت له حبس عليا الخدمة سير بحالك قال لي ظلمتيني، مع اني مخلصة، ماشي غادي نقول قلت له زعما سير بحالك. شوف شنو دار لي، ها وحيد لي الضاله. كان عندي القبص قال لي غندير لك الضاله، ما دار لي حتى شي حاجة. ها هو الحيط اللي خدم عليه ربي. دابا هذا واش حيط يتركب عليه الزليج. ملي هضرت معاه قال لي ظلمتيني، مع اني انا راه عطيها فلوس التسبيق يعني على الخدمة ديالو. دابا انا قلت له غير يمشي بحاله ما بغاش. انا جا عندي السيد، تفافقت انا وياه، تفاهمت معاه على بزاف ديال الحوايج. قال لي 4000 درهم، قلت له بسم الله. ومع انه مني بدا الخدمة هذوك الحوايج كاملين ما دارهمش، حيت قالك ما يصلحوا لياش. واخا هكاك ما كنتش ناوية نقصلو حتى ريال من الفلوس ديالو. قلت انا مهم عندي هو انني الزليج يخرج ليا كما بغيتو وكما اتفقنا. ولكن الغلط ماشي ديالي. الا كان هو طلب 4000 درهم وكان الثمن قليل كما كيقولوا، يعني ماشي معقول انا يقول لي 4000 درهم نقول له لا خصك تطلب الثمن. وانا ما جبتوش بالسيف عليه، ما حطيتلوش السيف على رقبته وقلت له بالسيف غتخدم ليا هاد الخدمة، يعني بخاطرو. وسوا عطيتو ثمن قليل ولا سوا عطيتو ثمن طالع، خص يكون عنده الضمير، حيت كيشوف دوك الناس راه حاطين فلوسهم وجهدهم ووقتهم. 10 ايام وهو شاد ليا الدار، ما دار فيها حتى شي حاجة، وتكرفص ليا فراشي، تكرفص ليا ماعني بالغبره بالوسخ، واحد الروينه خلى ليا هنايا. ودابا شكون اللي مضرور، انا ولا هو؟ في نظركم انا اللي مضرور اكثر منه. هو راه شد 1000 درهم ديال التهرس ديال الجليج اللي هرس ليا وال plafond اللي هبط ليا. اما المضرور اكثر هو انا، مشى لي الوقتي، مشى لي الزليج، مشى لي بزاف د الحوايج.